Spiel war. Wobei wir erste Halbzeit nicht sonst das gespielt haben, was ich mir vorgestellt hätte. Aber wir waren dann zweite Halbzeit besser im Spiel drin. Und das wird wichtig sein, natürlich im Rückspiel auch gut zu stehen, Räume gut zuzumachen und nach vorne zu Hause natürlich auch was zu riskieren, dass wir uns schlussendlich ja, auch so erzielen können. كانت مباراة قوية جدا كما توقعت، لكن الشوط الأولاني ما لعبناش الكورة اللي أنا كنت عايزها أو ما عملناش اللي أنا كنت عايزه. الشوط الثاني كنا أفضل، دخلنا في المباراة كنا شكلنا أفضل كتير. في النهاية ده الماتش الأول، كده ماتشات النهائي من ماتشين، فده شوط. الشوط الثاني هيبقى في القاهرة، هيحتاج مننا إن إحنا نكون واقفين نقط كويس، ندافع كويس، نقفل المساحات كويس، وبنفس الوقت ان احنا ناخد ريسك او مخاطره قدام واحنا على ارضنا عشان نفوز المباراه ان شاء الله. question نسب العربي والترجمه. اوكي، احمد عادل راديو مزيكا فاهم. سؤال للكوتش كولر، هو ظروف سؤالك سؤال ثاني يا كولر. اول حاجه كان يطمن على اصابه علي معلول، كتوان نتابعه برشا الاصابه نتاع علي معلول، حابين نعرف شنو اللي صار. حاجه ثانيه سؤالي لمارسيلو كولر، تقريبا في الخمس مباريات الاخيره في الشامبيونز ليج الافريقيه وحتى في البطوله، رينا ينفعل اكثر من اللازم يعني في المباريات الاخيره، شنو هو مرد الانفعال هذا على الميدان على قرارات الحكم؟ حتى الحكم اليوم نبدا عليه في اكثر من مره. شكرا. نزلنا مواصلين شهير في المؤتمر الصحفي في مارسيل كولر. علي مالول ist dort, dass wir das noch anschauen müssen. Etwas kaputt ist, da haben wir bis jetzt noch keine, ich glaube noch keine definitive Rückmeldung bekommen. بالنسبة لعلي معلول، لسه بدري جدا ان احنا نعرف هل في اصابة او مدى قوة الاصابة. لما نرجع القاهرة، نعود القاهرة ان شاء الله باذن الله، هنقوم باشعاعات وتحاليل ونقدر ان احنا نشوف هل في اصابة قوية لا. دلوقتي بدري جدا ان نعرف، ما فيش لسه عندي معلومة مؤكدة عن اصابة كابتن علي معلول. Und die Tricks sind nicht aufgeregt, weil dann ich einen Foul gesehen habe oder Offside oder Position, und wir waren im Vorteil. Wir haben den Ball gehabt, hätten Kontraattacke machen können, und dann wurde abgepfiffen. Und meiner Meinung nach ist so, dass wenn Vorteil ist, wenn man Ball besitzt ist, dann kann man das laufen lassen. Und ja, da hat er abgekippt und ich habe mich aufgeregt gerufen und das passt. الكرة اللي انا انفعلت فيها كانت بسبب ان الكرة كانت اوفسايد، وبعدين احنا قطعنا الكرة، كنا ممكن نعمل كونتر، كنا ممكن نعمل هجمة مرتدة خطيرة. هو ما ادناش الادفانتج، ما ادناش الفرصة، وانا كنت شايف من وجهة نظري ان هو المفروض يسمح بالفرصة، لان هي فرصة خطيرة جدا وهو صفارته منعها، عشان كده انفعلت شوطة كده. كان هذا مارسيل كولر شايف في المؤتمر الصحفي. ما زلنا مواصلين معاك لطفي، باعتبار انه الاسئله ما زالت موجوده في انتظار انه كاردوزو بعد شوي ان شاء الله يكون موجود زاده في الندوه الصحفيه. خلينا ناخذ كلمه معاك سي شيك.